اجبديهم اختي، وعندك يطيحوا بركة فيهم ال prix. لقيتي فيهم؟ ها؟ Parce que حنا كل حاجة نديرو لها ال prix تاعها، كل حاجة نديرو لها ال prix تاعها. السلام عليكم زبائن الكرام، زبائن الأوفياء، أينما كنتم وحيثما وجدتم، بازار الأميرات يحييكم. مرحبا بكم خوتي، عندنا الماعن في جديد، الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم زد وبارك. عندنا المقلة ثاني، الله يبارك، ما شاء الله، دخلت سلعة ما شاء الله، ربي يبارك خوتي، ال qualité وال quantité. مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم، طلعونا ال live خوتي، بارطاجيو. جمعة مباركة، ربي يبارك فيك. إكرام إكرام، ربي يعيشك أختي. طلعونا ال live خوتي، بارطاجيو، راه دخلت المواعن، الله يبارك، الأواني منزلية ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيكم خوتي. نبداو منا نبداو نوريكم شوية. السلام عليكم، جمعة مباركة، ربي يبارك فيك. وعليكم السلام، أهلين وسهلين. الآخر راكم حالين دركا، رانا حالين، رانا حالين. ابو محمد الجزائري، او الزكراوي، dédicace الزكراوي، بازار رائع، قهوة شرقي. خاوتي رانا حالين، اللي يحب يجي مرحبا به. خاوتي رانا حالين، اصبروا نكتب لكم رانا حالين، اصبروا، رانا حالين، حالين، اصبر، حالين، مرحبا بالجميع. بازار الأميرات العالمية. دائما في القمة، ربي يبارك فيك، الله يبارك. نونو أرابن هذيك، ربي يعيشك أختي. المهم نديرو لكم live خفيف ظريف، رانا رايحين مسافرين إن شاء الله أنا وربي. دخلنا هذا الحية، ما نعرفوا شنو هذا الطبسي هذا، هذا شحال؟ 35,000، هذا 35,000. او فيه les couleurs، الالوان تاعو الله يبارك، هذو الالوان تاعو، كاين الابيض، كاين الكروفات هكذا، كاين ال vert، كاين bleu vert. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين وسهلين. ام يحيى، الله يبارك، ربي يبارك فيك اختي. خاوتي رانا حالين، اللي يحب يجي درك رانا حالين خاوتي، اللي يحب يجي رانا حالين. طاحت، الله يربح، الله يربح، طاحت. كاينه موديلات، ربي يبارك، كاين سلعه ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، كاين بزاف les modèles خاوتي. عندنا الموديل ثاني هذا ما شاء الله، هذا شحال داير؟ 15,000، هذا 15,000 ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. زيد هذا 18,000، هذا 18، 18,000، الله يبارك ما شاء الله. عندنا هذا صغير 12,000، هذا راه يتقطع، على بالك كان يعيطوا لي في هذاك. يا جمال راني ندير live، يا جمال راني داير live، درك نجي خويا درك. عندنا هذا 12,000، جمعة مباركة، ربي يبارك فيكم. وفيه الاشكال الله يبارك، فيه الاشكال الله يبارك، ها كل واحد كيفاش الشكل تاعو، ها كاين هذا، كاين هكذا، كاين هكذا، كاين بزاف اشكال خاوتي. هذا شحال؟ 12,000، هذا داير 12,000، 12,000. عندنا هذه simple ثاني، هذه دارت 12,000، الله يبارك ما شاء الله. عندنا هذه ثاني 12,000، هذه شغل جاية carré، وهذه جاية هذه 12,000. السينيد بشحال اللي كنت توري فيه؟ والله ما على بالي، مازال ما درنا لهمش ال prix. كاينه هذه، شوفي، كاينه هذه، وكاينه هذه شغل ال carré، هذه شبه، هذه هاي ليك، هذه، وهذه كاينه هذه شغل plat، هذه جاية هكذا plat، وكاينه هذه carré هايلة شابه هذيك، وكاينه هذه الكبيرة هذه، ها هذا والله مازال ما درنا لهمش ال prix. عندنا هذه ثاني نتاع الطراشن 8000، زوج ب 15000، هذه تاع الطراشن 8000، زوج ب 15. عندنا هذه ب 7000، هذه ب 7000. زيد عندنا البلاوات هذا كيما هكذا 25000. راكم فاتحين اليوم؟ رانا فاتحين خويا سمير بيبيه، رانا فاتحين خويا، مرحبا بكم خوتي، رانا فاتحين، اللي يحب يجي مرحبا به، رانا حالين، اللي يحب يجي مرحبا به خوتي. هذه 25000. زيد هذه 28، هذه 28000. هذه دارت 15000، هذه دارت 15000. عندنا هذه ثاني 15000 ما شاء الله، simple هذه. هذه وريناها صاي. كاينه هذه 12000، هذا couleur جاي بيج هذا. عندنا هذه ثاني 12000، 12000، هذه 12000. زيد عندنا هذه 20000، هذه 20000. عندنا الكبيرة هذه 30000، هذه الكبيرة 30000. بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك فيك. ما جيت شكون انت؟ شكون اللي دخل؟ شكون انت؟ سمو مركة عند الحاج، ربي يحفظك كمال ايدين. كمال، تحياتنا لكمال، ربي يحفظك الرجل الزين، ربي يبارك فيك الرجل الطيب، خويا العزيز. ورينا الفناجل قهوة وحليب. هذه دوك نوريكم 10000. زيد هذه مازال ما ديرولهاش ال prix. هذه كيما هذه درت 70000، القصعة هذه درت 70000، هذه درت 70000. هذه ما فيهاش ال prix، ما كانش. زيد هذه ما فيهاش ال prix، هذه مازال ما دارولهاش. عندنا هذه ثاني، هذه 45000، هذه 45000 بالمقطع تاعها. المقطع تاعها يجي فيه les couleurs هكذا، خيري ال couleur اللي يعجبك اختي. عندنا هذا ثاني 10000 تاع بلاستيك ما شاء الله. المهم راه كاين الله دخلوا حوايج ما شاء الله خاوتي، ما شاء الله تبارك الرحمن. كاين هذا واسمو هذا ثاني مشنا مليح، هذا 15000. الحاج ربي يعانك سموس الله يبارك. بدر الدين فركاش ربي يحفظك، الله يبارك ما شاء الله، ربي يقوي الخير. فؤاد بن عادل ربي يحفظك خويا. عندنا هذا 30000، هذا حاجة مليحة ربي يبارك 30000. وعندنا هذا 25000، عندنا هذا 25000. جبت الطابيه تاع 50 مازال. لازم هذوك، لازم تكثروا لي ال partage، لازم تطلعوا لي المشاهدين 500 مشاهد نجيب لكم ال tapis تاع 50000، راه عندي في ال dépôt. عندنا هذا Golden King، هذا دار 200 وكاين تاع 170، هذا كاين تاع 200 وكاين تاع 170000. Golden King هذا الساشوار الله يبارك. كاين اللي يقولوا فيها بطاطا وريها لي، والله ما على بالي. المهم راه دخلت سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، السلعة ما شاء الله في الأواني المنزلية. واسمو. زيد كاين هادو داروا 3 ب70000، هادو الكسارن داروا 3. الله يبارك ما شاء الله. لكن الاستقبال ناقص، يهضروا مع الغاشي. لا ماشي يهضروا حنا، والله غير شوفي اختي، حنا ماذا بينا نعملوا كاع الغاشي الله يبارك. وشنو الله غالب، راه عندنا la charge، ماشي تفهميها باش ماشي نعملوا فيكم مليح. والله يا الاخت ايلين، لا هذه ام زينب بدون تاع سيليكون يطبق. شحال هذا قدامك؟ والله مش ورا من يعرف. المهم نمشيو على بالك، انا غاصبين شوية. والله يا ام زينب انا من تونس، كيفاش نجم نشري؟ مرحبا بك اختي، مرحبا بك. تنجمي لازم تجي للبازار، حنا ماشي باش ما نعملوش، والله الله غالب عندنا la charge المرة هذه، والله راه عندنا la charge بزاف خوتي، ماشي تفهموها باش ماشي نعملو فيكم مليح. والله كاين la charge برك، هذا ما كان. هذا زجاج ولا بلاستيك؟ هذا وين لحقت الله هذاك زجاج هذاك. وعندنا هذو تاع واسمو تاع الكيسان، رانا جبنا ثاني الكيسان ما شاء الله. كي تاع لاتاي هذو تاع لاتاي داروا 6 ب45000. زيد عندنا هذا واحد 15000 الوحدة. زيد واش عندنا؟ والله دخلت سلعه. عندنا هذه السكريه 35000 هذو. المهم السمانه هذه ان شاء الله تروح كامل فيها قش وفيها المواعن. عندنا هذه دارت 18000 زجاجة. او منات تحياتنا منات الزين. هذه شحال دارت؟ هذه 18، هذه 18000 وهذه 35000. زيد كاينه هذه بسم الله ما شاء الله، هذه ربي يبارك ما شاء الله دارت 40000. بصح حاجة مليحة. l'hachoir بقداه؟ l'hachoir ايه l'hachoir هذا انا ما نعرفش l'hachoir هذا. شحال تبيعوا في l'hachoir حسين هذا؟ ايه والله ما على بالي، وقيلا 200. عندنا هذه ثاني الشبه هذه، اوه هذه تحفة، هذه صدقوني غير تحفة ربي يبارك. الحاج الزين، ربي يزين حوالك من الزين ياه، من les hommes تاع من على بالك. ربي يزوجك من، ربي يزوجك. زيد هذه وشنو هذه اللي دخل جديدة ثاني؟ وشنو هذه؟ ما على بالي هذه وشنو. هذه دارت 60,000. وشنو هذه؟ البيدون تاع السيليكون ما مشتو. هذه تاع ال flan، هذه normalement هذه دارت 10,000، 66,000. سقاويتو حسين، من فضلك اسعار الكوكيط. شحال الكوكيط؟ شحال راك نبيعو فيها؟ دوك نشوفوا بالعقل. ال bras mixeur بشحال؟ والله ما على بالي، انا المواعن اصلا ما نعرف لهمش. زيد هذه وشنو هذه؟ 60,000، هذه 60,000، ما شاء الله. شش الله يبارك. شش l'hachoir normalement 200,000 وقيله 200، الله اعلم، 200,000، ما فيش ال prix. زيد تاع لاتاي هادو ثاني، ها ما شاء الله. ها كاين تاع 45، كاين تاع 100، كاين كل واحد كيفاش على حسب ال qualité. كاين هادو نتاع القهوة، حاجة مليحة خاوتي. ها فناجل تاع القهوة هادو 6 ب100,000. بالتوفيق اخي، تستاهل خير، ربي يحفظك. Solde لي تيرمو صغيرة نجي نديها. واه المواعن ما فيهمش solde، المواعن راهم جدد، سلعه جديدة هذه. ها كيما هذا داير 15 mille. هذا كوكيطه، الكوكيطه شحال؟ ها الكوكيطه ثلاثة شحال دير؟ واش دايرينهم هذا؟ غير الكسكسات. فناجل القهوة من فضلك، راني وريت لكم هذاك كيف نقدر نشري وانا من تونس. ها شحال دايرين prix ولا مازال؟ اجبد اجبد. واش دايرينهم prix؟ ما فيهاش هذه. خلاص من بعد ندير لكم ال prix تاعها ان شاء الله ونقول لكم. كاين هذا الكسكاس. هادو كاين اللي فيهم ال prix تاعهم. هذه 150، 170، كاين تاع 120، زيد 120، كاينه هذه 240، 240 على حسب ال qualité خاوتي. ها كاين طبسي هذا 10,000 هاوليك، كاين هذا 15,000، هذا 15,000، كاين هذا 30,000. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، أهلين وسهلين. سراج سراج. عندنا هذه وشنو هذا؟ واحدة ب25 ولا شنو هذا؟ ها؟ بصح هذو ثلاثة مع بعضها. وعندنا هذه 12,000. كيسان نجيب شحال؟ والله ما على بالي كيسان نجيب. المهم راه كاين سلعة خاوتي، المواعن راه كاين. زيد عندنا هذه وشنو تاع 10,000، هذه طبسي تاع 10,000، هذا وريناه. توصيل تونس يا ودينا، كي تقولي التوصيل غير الميلويت نقول لك ما نقدروش. عندنا هذا ثاني ما شاء الله من 3 لتر حتى ل 15. من 3 لتر حتى ل 15 لتر. هذا ثاني ما شاء الله خاوتي. هذا شحال يدير؟ هذا يدير 28. بصح السلعة ربي يبارك ما شاء الله. هذه نمو ثاني قدرة بتاعها يا ودي عباك تخاف السلعة نفتحو نشرتلوه. هذا تاع واش هذا؟ هذا 60,000، هذا 60,000 3 pièces. عندنا هذه 65,000، عندنا هذه 65,000، عندنا هذه 45,000، هذه 45,000، عندنا هذه 30,000، هذه دارت 30,000، وهذه الكبيرة تاعها 35. هذه ال douze وهذيك ال huit، هذه ال huit وهذه ال douze. كاين توصيل للمغرب، واه التوصيل المونيا ما كانش. كاينه هذه ما شاء الله 130,000، حاجة ربي يبارك ما شاء الله. وهذه الكبيرة تاعها 180. المهم اواني منزلي راه كاين خاوتي، ربي يبارك ما شاء الله. السلعة رانا نصطالو فيها غير حبه حبه خاوتي. روبوت راني وريت لهم قبيلة في كاين سلعه رانا نصطالو فيها بالعقل خاوتي، ما كفاناش الوقت الله غالب، la charge عندنا بزاف. عندنا هذه 93,000، هذه 93,000، وعندنا هادو 3 ب110,000، هذه 3 ب110,000. عندكم service قهوة حليب normalement كاين قهوة بركة. حاليا راني قلت لكم كاين غير القهوة بركة، الحليب والله ما على بالي وقيلا ما جابوش. كاين هادو 100,000، حاجة مليحة ربي يبارك. بصح نجيبو ان شاء الله، راه غالية شوية السلعة. كاين تاع 170 وكاين تاع 200، كاين 5 وكاين شحال 3 وقيل ولا. المهم خاوتي المواعن راه كاين السلعة ربي يبارك ما شاء الله. نهبطوا لكم ربي يحفظكم وينجحكم. ام شروق ربي يبارك فيك ام شروق. السلعة راه كاين ما شاء الله ما شاء الله. انا نتفرج وما نقدرش نشري، معليش تفرجي ماشي مشكل، استمتعي. عندكم friteuse، friteuse والله ما على بالي. Les hommes راك في الاناقة. تاع 100,000 راه كاينه ما شاء الله. شوف parce que تاع 100,000 راه كاين بقوة، كاين بقوة ما شاء الله. ها شوفوا الله يبارك، شوفوا السلعة، شوفوا ها مقالب الغلاف تاعهم كاين والله ما على بالي. السلام عليكم، مازالكم tapis تاع 220، tapis خلاصوا كاع. تاع 230 كاينه. شوفوا السلعة الله يبارك، شوفوا بالقودي، ها بالقودي ربي يبارك. شوفوا الله يبارك، ها هي جبل direct، جبل تاع جرجره وهنايا. ها عندك tapis تاع الباب كاين، ايه 20 3 ب50,000 كاين. سمير بيبيه كاين. السلعة راه كاين بقوة ما شاء الله خوتي، السلعة راه كاين بقوة ما شاء الله. tapis هاي تحت. السلعة راه كاين بابوش كيما هذا تاع رجال 65,000، هذا 65، وكاين تاع 80,000. qualité مش كيف كيف. راكم مغلين شوية، هنقصوا على خواتكم ان شاء الله. رانا مغلين. شوفي اللي راهم يبيعوا رخاص وشروا لنا عندهم ماشي مشكل، ممكن رانا مغلين بلاك. تلي تعرفي والله، تلي تعرف والله. بن شيخ موخ خويا شري وين يساعدك، وين تلقى دورو ناقص هذاك هو صاحبك اخويا ولا الاخت هذه، والله ما على بالي. علاه ما جبناش المكياج؟ ياسمين الله غالب ما عندناش لي تاع. كاين هذو تاع 60 وكاين تاع كاين تاع 65 وكاين تاع 80,000. سلعه ربي يبارك ما شاء الله خوتي. كاين الريبو، كاين هكذا، كاين كلش غالي. ايه كلش غالي صح، عندك الحق اختي. اختي روحي يشري وانت تلقاي دورو ناقص اشري اختي. ياه tapis تاع 220 كاين تاع 230، ما كاينش تاع 220. شوفوا خاوتي الله يبارك، training ما شاء الله تلبس من 37 حتى ل 42، دارت سومه 100,000 برك. ها 100,000 فيها 32 موديل الله يبارك، 33 موديل هنا فيها 33 موديل ربي يبارك. سومه 100,000، سومه 100,000. ما شاء الله. عندكم بزاف اعداء نجاح والله راكم في المستوى. زهور المسعودات ايه درت هادو كامل 100,000 الله يبارك ما شاء الله. والله ما على بالي بهم زهور مسعودان، انا على بالي بلي السعر تاعنا ما شاء الله ربي يبارك. ما نحوس على حتى واحد انا. اللي يحب ي commenter يقول لك راكم تغلوا راكم كذا، خليه عليه والله ما على بالي به، الرزق على ربي سبحانه. هادو كامل خاوتي كاين موديل واحد برك تاع scratch، هذا دار 100,000. les bottines من 37 حتى ل 41. سلعه جديدة خاوتي، كيما راكم تشوف السلعة double V في الكرتون خاوتي. ها روح للطابيات، ها موديل ينسيك في موديل خاوتي. ها السلعة راه كاين هنايا ما شاء الله. ها ما شاء الله كاين الفوق كاين لتحت، وعندي في ال dépôt عندي كي تخلص نزيد نجيب لكم. ها كاين هنا يختلفوا، هنا كاينه هكذا بيج، كاينه هكذا بيضاء، كاينه هكذا شغل يجي gris. صباط تاع 100,000 يلبس 33، والله 33 ما بقاوش بزاف، ما بقاوش بزاف. شوفوا خاوتي les modèles ما شاء الله ربي يبارك. ها موديلات ربي يبارك ما شاء الله. سومه 100,000 برك خاوتي، يا سومه 100,000. اللي يحب يجي رانا فاتحين خاوتي، اللي يحب يجي مرحبا به، اللي يحب يجي رانا فاتحين. بازار مفتوح رقم 1 والبازار 2 راه ثاني مفتوح، مرحبا بكم. اختي لقيناه affaire نجيب اختي زهره الربيع من فضلك، اذا تقدر تجيب 34 35 مش مشكل. انا كي نلقى l'affaire نجيب، ما عنديش مشكل. انا كي نلقى l'affaire نجيب، كي نلقى l'affaire نجيب خاوتي، ما عنديش مشكل. نجيب لكم l'affaire باش تلبسوا خاوتي، باش تفرحوا. مرحبا بكم. ما تخافيش مدام، ما نحكمكش، انا راجل وما نحكموش، ماشي غير مراة. تخافيش اختي كاع. هذه فيها 33 موديل، فيها 33 موديل ربي يبارك خاوتي، ربي يبارك. كون زدتوا لها طابله على بالك ولا حسين؟ كيف بالك موديلاتهم كاين لتحت ولا غير ما طرحناهمش، يلا غالب ما عندناش لي تساع، ما كانش. كاين بيجامات شتا، كاين اختي، كاين شتا، كاين خريف، كاين ربيع. ها سلعه ربي يبارك، ال quantité ربي يبارك كاينه. وعندي هنا فوق الطابله، وعندي تحت الطابله، وعندي في ال dépôt خاوتي. مرحبا بكم. الزاوره تاع 130 ثاني راه كاينه ما شاء الله. الزاوره تاع 130 راه كاين الله يبارك. شوف جبل تاع جرجره direct. ها الزاوره راه تاع 130 راهي كاينه بقوة ما شاء الله تبارك الرحمن. الزاوره تاع 130 راهي حاضره ما شاء الله. ها الجبل تاع جرجره direct. اللي قصير ما يلحقش فوق الطابله يخير، يخيروا كاع. بلال ابو جواد ربي يبارك، الله يعاونكم، ربي يبارك فيك بلال. تحياتنا بازار ساليه عين رنات، تحياتنا بلال ابو جواد. شحال الكوكيطه؟ الكوكيطه والله ما على بالي. ورا امجد كوكيطه trois شحال دارت؟ درتو لها تسومه ولا مزال؟ شحال دارت؟ ايه كاين كلش الله يبارك. الصوار اللي ما كانش ربي يرزقكم ان شاء الله، اللي ما عندوش ربي يرزقه ان شاء الله، واللي عنده ربي يزيد له، وان شاء الله كامل المؤمنين ان شاء الله نشوفهم كاع لاباس بيهم، وان شاء الله نشوفوا الزواوله كاع يلبسوا، وان شاء الله نشوفوا الزواوله كاع يفرحوا، وان شاء الله ربي يفتح عليكم خاوتي، ربي يفتح عليكم ان شاء الله. اللهم فالق الحب والنوى اعطي لعبدك ما نوى. البازار الاول ولا الثاني؟ حاليا رانا في البازار الاول، تحبوا تروحوا البازار الثاني ماشي مشكل. هذه السلعة رانا درك حاليا رانا في البازار الاول. تبعوا اللوغو لكحل، اللوغو لكحل تاع البازار. ها 330 الاخت، 330. البازار سويسي البازار الاول راه فيه اللوغو تاعو لكحل، ولا البازار رقم 2 فيه اللوغو زرق، فيه اللوغو الازرق هكذا. السلعة راه كاينه خاوتي، اللي يحب يجي رانا حليناه. من فضلك سعر coquette 15 لتر ولا غير خلاص طلعت فل. هادو تاع الطابله راهم كامل 25000، هادو تاع الطابله راهم كامل 25000. هذه تاع الطابله. المهم كاين السلعة ما شاء الله خاوتي، ربي يبارك، الحالة راهي منظمة بسم الله ما شاء الله. السلعة راها يومي تدخل، السلعة راها يومي. ورينا البيجامات وشحال دوك نشوفوا نضربوا دوره لتحت. السلعة راها كاين خاوتي ما شاء الله. عندنا هذه شحال دارت هذه؟ عندنا هذه النايك، هذه دارت 140000. هذه النايك حاجة ربي يبارك، حاجة ما شاء الله. الجوردن، هذه الجوردن بالنايك هذه دارت 140000. 3 لتر شحال قال لي؟ والله قال لي نسيت، 330. هذه ثاني النايك دارت 140000. خويا كاين الفيلو شفاف، هذه دارت 140000. والله ما على بالي، ما فهمتكش اختي. كاين الفيلو شفاف، هذه 140000. سلعه ما شاء الله خوتي، شوف هذه دارت 140 نايك. ها وكاين تاع 100000 هذيك اللي وريت لكم. ها شوف الله يبارك، 140000. الوان ما شاء الله. ها شوفوا ربي يبارك، هذه الباج ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه جوردن، الجوردن الماركة العالمية، الجوردن من فضلك الصوبه تاع الولاد. كاين بازار الاميرات العالمية، ربي يحفظك الاخت. الحمد لله. هذه جوردن ثاني ما شاء الله، جاية بيضاء بال rose بالنايك كحلة، الله يبارك. شوفوا هذه الله يبارك ثاني ما شاء الله، الجوردن بالنايك. هذه دارت 140000، 140000، 140000. les pointures من 35، ال pointure من 36 حتى ل 39. يرحمك الله، هداك الله، اصلح بالك، ربي يحفظك ام رهف. كل يوم جديد. بازار الاميرات رقم 2 دركي ثاني ندير لكم، تبعونا ان شاء الله. بازار الاميرات رقم 2، هذو les modèles 35 3 ب 100000. هذو les modèles 35 3 ب 100000. وعندنا تاع 80 2 ب 150 خاوتي. السلعة راه كاين ما شاء الله خاوتي، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذو طوابل لهم كامل 25000. هذو داروا 80 2 ب 150000. هذو داروا 80 2 ب 150000. الكابا كاين تاع 100000، كاين تاع 200، كاين تاع 140. كيما هذه دارت 140000 الكابا ما شاء الله، فيها الوان الله يبارك. 140 ورطبيه تاع 3 ب 50. دوك نهبطوا لتحتها ماشي مشكل، هذوك نهبطوا لتحتها نوريكم السلعة ما شاء الله. كثرونا ال partage خوتي، كثرونا ال partage، خلي الزوالي يستفاد، خلي الزوالي يشوف، خلي الزوالي يجي يلبس، خلي الزوالي يجي يلبس. عند بازار الاميرات السلعة والسومه وال qualité وال quantité خوتي. هادو الصاك كاين تاع 50، كاين تاع 110، كاين تاع 140، كاين تاع 130. كيما هكذا داير الزاره هذا 130000، كيما هذا داير 100000 هكذا ما شاء الله. هذا ال simple ثاني داير 100000، هذا ال orange ثاني داير 100000. كاين تاع 100 وكاين تاع 110، كيما هذا 110. كاين هذا تاع l'importation ب 140000، فيه les couleurs فيه les modèles خاوتي. وكاين الفوقاني هذاك حاجة مليحة qualité مليحة داير 220. وكاين تاع 50000، هادو 50000 خاوتي، هادو 50000. هادو les pochettes كامل 50000. هذو les pochettes كامل 50000. المهم تاع الطوابل هذو كامل 25000. هذو ربعة ب100,000. طوابل هذو كامل ربعة ب100,000، 25000 للحبة. ها كاين صابوات هكذا، كاين هكذا، ولاد وبنات مخلطة خاوتي. ها 25000 سلعة، ربي يبارك، وسومة ما شاء الله تبارك الرحمن. 25 وخلي الزاولي يلبس، خلي الناس تستفاد. مرحبا بكم. الزورة راه كاينة ما شاء الله خوتي. الزورة انا طلعناها deuxième étage خوتي، الزورة تلقاوها في ال deuxième étage. السلعة في المستوى و prix ما شاء الله. كن تقدروا ديروا لنا جناح للمكياج ان شاء الله. كاين توصيل قسنطينة؟ ما كانش توصيل، الله غالب اختي. الله يبارك ما شاء الله. يا حبيبي الغالي، ربي يبارك فيك. عيسى ابو حذيفة، بازار اميرات عين المان. دوك نهبط اختي الين برك، اصبري برك بالعقل برك، دوك نهبط. كاين les modèles ثاني تحت خالية، والله غير كاين بزاف. ما سيور تحت في la caisse. ها خيرو، ها كاين موديلات ثانية من تحت. ها ما كفاناش الله غالب، عندنا ما عندناش اللي تساع على بالك. وراه حسين، يا حسين، عيسى عيط لي الحسين، قول له روح زدنا طابله هنا لل training تاع 100,000. اروح قول له نصليو، اروح زينو، زدنا طابله، زيدونا طابله زينو. ايه زيدونا طابله، ما تكفيش هكذا السلعة على بالك. راك مخبينا كاع لتحت، les modèles الشابين كاع راك مخبينهم لتحت. ها فيها اثنين، فيها 33 موديل الله يبارك. ها حسين اروح زيدونا طابله، نحونا البابوش هذا. ها 37 هي اقل numéro، 37. 37 هي الصغيرة والكبيرة. كاين موديلات فيه يلبسوا 41 وكاين موديلات يلبسوا 42. 37 راه مش لباسه. قيسي قيسي اختي، هاي بال sachet وقيسي، هاي لك ال sachet وقيسي. المرة الجاية نجيبوا اللي فيها 36 ان شاء الله، المرة الجاية. لك حال كاين ب 160 اختي. ايه شتي مش كيف كيف، درت فيه فايت لي 200 في جملة الكحله. ايه مش كيف كيف اختي، هذه بصح هايلة والله غير ما شاء الله. ها هذه قوة ما شاء الله، فيها 33 موديل الله يبارك. وراها طابله، ارواح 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 بالعقل برك بشوية. هذو ما تقدروش تمسوهم هذو. واحدة راه جاب لي على واحدة، وبعد ايه بعد الاخرى راه كيفاش تدلها. نشوف كيف ندير. فهمت واه؟ هاي روح ريقل ريقل، هذيك ديرها اجبدها لهيه. اسمع فرشوه هنايا ومن بعد طبعوه برك. اقدروا صالحين وبعدوا عليهم تاع 240 هذا. ها من الخيوط لتحت اخوتي، ها الخيوط لتحت الصغيرة كاع راها 37 ماشي لباسها. الصغيرة كاع 37 فيها 33 موديل، خير الموديل يعجبكم. رانا في هذه، رانا طريق زموره، طريق زموره اختي، رانا في ال rond-point هذه ونا سمير بيبيه، رانا كيما في ال rond-point. تحب تروح البازار الاول، البازار الثاني روح البازار، راه كاين ثاني السلعة كامل مستعليه. مرحبا بكم خاوتي. tapis تاع الدوش ثاني تاع 60,000 راه كاينه، tapis تاع الدوش الوان واشكال ربي يبارك خاوتي. شوفوا ما شاء الله، هذه 60,000، هذه tapis تاع الدوش دارت 60,000، هذه كامل 60,000 تاع الدوش 3 pièces. شوف كاينه هكذا وحده ومن بعد زوج ومن بعد هذيك ثلاثة. tapis 60,000 في الوان الله يبارك، les couleurs تاعو كامل ما شاء الله خاوتي. هذا 60,000 كمية محدودة خاوتي. cosmétique ثاني راه كاين ما شاء الله. وشنو خالتي؟ تاع هذوك الوجوه تاع المطارح. ايه جو تاع المطارح خلصونا على كل حال، بصح تلقاي حبات. ها cosmétique ثاني راه كاين ما شاء الله خاوتي. cosmétique راه كاين ما شاء الله. لان جات 24,000 كاين. مرحبا بكم. هذا واسمه هذا؟ صابون البلدي ثاني راه كاين 10,000 راك. شنو بيبي هذه ولا شنو مش عارف هذه ولا fond de teint هذه؟ وانا على بيبي. الزيت جوز الهند راه دخله 65,000 جوز الهند. خاوتي المهم باش ذاك ال cosmétique راكم تلقاو البريات. دخلنا السيروم هذا ثاني الله يبارك. البريات راكم تلقاو اي حاجة قلبوا برك تلقاو ال prix. ها. اي حاجة تلقاو ال prix تاعها هنا، اي حاجة تلقاو ال prix تاعها. ها زيت فاتيكا ثاني، كاين صغير وكاين كبير. ها. زيت فاتيكا كاين صغير وكاين الكبير. هذا 22، الكبير 33. املا، زيت املا هذا ها 22 كاين ثاني، الله يبارك. زيد دخلتنا ثاني سلعه ما شاء الله. طاهيتي هاي نحن طاهيتي هذا ثاني après-shampoing 10000. ها. طاهيتي ثاني هذا داير 10000. الروبه راه كاين ثاني ما شاء الله خاوتي. المهم خاوتي اللي حاب يجي مرحبا به، رانا هنايا في ال rond-point تاع طريق زموره. مرحبا بكم خاوتي، هذه الطريق اللي تدي المونيا ومنها كما pharmacie زيتوني. رانا حالين خاوتي، رانا حالين، اللي يحب يجي مرحبا به خاوتي، اللي يحب يجي رانا حالين، وال solde راه كاين ان شاء الله، والسلعه راها كاينه. يعطيكم الصحة خاوتي، ربي يبارك فيكم، والسلام عليكم، وحضوركم يشرفنا، ربي يحفظكم ان شاء الله وربي يبارك فيكم. واللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلط معنا راه سامح دنيا واخره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.